دونك اون كونتينيو. دونك عندنا واحد النوع من التمارين، نوع اخر من التمارين. دونك هنا je viens de dire que ce sont les exercices qu'on peut trouver par exemple dans l'examen régional. دونك هنا هاد التمارين هادو تقدر تلقاهم في الامتحان الجهوي ربما. دونك شنو كيقولوا لنا في هاد التمارين هذا؟ كيعطيونا اون فونكسيون، دونك كيما شفنا في السابق، غير فقط هنا هذا ساهل. لماذا؟ لان كيعطيوني اون دغوات، كيعطيونيش اون كورب، كيعطيونا دي دغوات. دونك سا فو دير ملي كيعطيوك دغوات راه كون متاكد بلي غادي يسولوك شكون هي الداله اللي التمثيل المبياني ديالها هو هذا المستقيم، وشكون هي الداله اللي التمثيل المبياني ديالها هو هذا المستقيم. لان كنعرفوا بلي ان التمثيل المبياني لداله تالفيه هو عباره عن مستقيم. يعني انت منين تشوف مستقيم دير في بالك بلي ان هذه داله تالفيه، هذه كذلك داله تالفيه اخرى. يقدروا كذلك يعطيوك، يقول لك اعطيني معادله المستقيم، راه نفس الشيء. يقول لك اعطيني التعبير ديال الداله اللي هذا هو التمثيل المبياني ديالها، ولا يقول لك اعطيني المعادله ديال هذا المستقيم. سي لا ميم شوز، اكزاكتومون لا ميم شوز. دونك كنقراو التمرين. D c'est une droite représentative de la fonction f. D1 est la droite représentative de la fonction f. دونك هذا D1 هذا المستقيم هذا كيعبر لنا على واحد الداله f. دونك الا سولتكم ما هي الطبيعه ديال الداله f غادي تقولوا لي بلي لا فونكسيون f، الداله f سي اون فونكسيون افين، هي داله تآلفيه، ماشي داله خطيه، يعني ماشي حاله خاصه. لماذا؟ لان هذا المستقيم لا يمر من اصل المعلم. الداله التآلفيه عادة تمثيلها المبياني لا يمر من المستقيم من أصل المعلم. إذا كان كيمر من أصل المعلم كتولي تسمى دالة خطية، كتكون عندنا حالة ديال التناسبية. دونك لا بروميير كيستيون، دوني ان نومبر كي ا بور ايماج موان 1 بار لا فونكسيون اف. دونك هنا غادي نعاودو نفس الأسئلة ولكن مع شكل هندسي آخر. قبيلة كانت عندنا اون كورب، قلنا دابا عندنا اون دغوات. Donner un nombre qui a pour image moins 1 par la fonction f. دونك غادي نحاولوا نجاوبوا لهذا السؤال. دونك لا فونكسيون f قلنا هي اللي عندها علاقه بمستقيم دي واحد. هما قالوها لي، قالوا لي باللي لا فونكسيون دي 1 او بيان لا باردون لا دروات دي 1 يعني المستقيم دي واحد هو التمثيل المبياني للداله f، داله تآلفيه. دونك représenter non. Donner un nombre qui a pour image, on a dit la première question, moins 1 par la fonction f. La deuxième question, donner l'image de moins 1,5 par la fonction f. Troisième question, tracer la droite représentative D2 de la fonction g. Donc, on a là comme D1 ou D2, D1 ou D3. Ou regardez qu'il ressemble D2. D2, je connais, il y a la fonction qui représente la fonction g. La droite D2, c'est la droite qui représente la fonction تمثيل المبياني ديال الدالة ج غادي نسميوه المستقيم d. La dernière question, déterminer l'expression de la fonction h représentée ci-contre par la fonction par la droite d3. نعاودو عطاونا ثلاثة ديال لي فونكسيون هنا في الحقيقة. كاين d1 سي اون فونكسيون مكنعرفوش التعبير ديالها، d3 حتى هي مكنعرفوش التعبير ديالها، هادو مرسومين. عطاونا دي، عطاونا جي، لا فونكسيون جي كنعرفوا التعبير ديالها ولكن ما كنعرفوش لا دغوات ديالها، ما مرسوماش. دونك هنا خلطوا لنا التمارين، خلطوا لنا الاسئله. عطاونا واحد لا فونكسيون اللي ما معروفاش، عطاونا غير التمثيل المبياني ديالها. عطاونا واحد لا فونكسيون واحده اخرى اللي هو التمثيل المبياني ديالها دي 3، وغادي يسولوني ليها في لا كيسيون نيميرو 4 غادي يقول لي خرج التعبير ديالها. وعطاوني واحد الداله اللي التعبير ديالها معروف ولكن التمثيل المبياني ديالها ما معروفش. حنا غادي نديروه. دونك هنا غادي نحاولوا نجاوبوا لهاد الاسئله هذه. نبداو بالتمرين الاول، بالسؤال الاول. دوني ان نون كي بور ايماج موان 1 بار لا فونكسيون اف. يعني شكون هو العدد اللي عنده الصوره ديالو ناقص واحد بالداله اف. ناقص واحد غادي نقلبوا عليه في الصور. ناقص واحد هو هذا، وهذا ناقص واحد. دونك غادي نشوفوا ناقص واحد غادي نرسموا واحد المستقيم قلنا اللي كيدوز من ناقص واحد وعمودي، ها هو عمودي على محور الاراتيب. فين غادي يتلاقى لنا مع التمثيل المبياني ديال الداله اف؟ التمثيل المبياني ديال الداله اف هو دي واحد. ديما فين غادي يتلاقى لنا مع دي واحد؟ غادي يتلاقى لنا مع دي واحد في هذه النقطه هذه. دونك هذه النقطه اللي غادي يتلاقاو فيها غادي نديروها الاسقاط العمودي على محور افاصيل باش نحسبوا، باش نلقاو شحال كيساوي الافصول. دونك نشوفوا فين غادي يتلاقاو. غادي يتلاقاو ربما في ناقص شحال هذيك، هذه ناقص واحد، ناقص واحد، ناقص جوج، ناقص ثلاثة. دونك ناقص 3.5 سي صا ياك. دونك موان 1 موان 2 موان 3. دونك سي موان 3,5.
5. Voilà. Donc, je vais vous donner un nombre. Donner le nombre. Donner le nombre qui a pour image moins 1 par la fonction f. Donc, le nombre qui a pour image moins 1 par la fonction f est le nombre moins 3,5. Donc, f de moins 3,5 est égal à moins 1. يعني أن هذه النقطة ديال التقاطع شكون هما الإحداثيات ديالها مثلا سمينا هذه النقطة أ. الإحداثيات ديالها هي ناقص 3.5 ناقص 3.5 باردون ناقص 3.5 بوان فيرغول موان 1. هما الإحداثيات ديال هذه النقطة. La deuxième question, donner l'image de moins 1,5 par la fonction f. Donc toujours la même représentation, la même droite. Mais dans ce cas, on va chercher l'image de moins 1 par moins 1,5. Donc moins 1,5, finalement moins 1,5. Donc on a dit moins 1, il y a moins 1,5. Mais bien moins 1 ou moins 2. Donc on a moins 1,5, je vais la représenter, moins 1,5, هي هذه. دونك غادي نرسم واحد المستقيم اللي عمودي وكيدوز مع هذاك لو بوين اللي لابسيس ديالو هو moins 1,5. Une droite comme ça. Je vais rectifier. Voilà. باش نكونوا ضابطين الحوايج. عندي هنا زيرو، عندي هنايا كيمشيو بجوج مربعات، عندي زيرو عندي موان 1. هنا كاينه موان 2 ها هي، ولكن بين موان 1 وموان 2 موان 1,5. دونك هنا رانا اكزاكتومون في موان 1,5. دونك هاد موان 1,5 راني رسمت لا دروات كي باس باغ سو بوين. دونك غادي نلاحظ دابا هاد دي 3 غينساوه بور لو مومون، غينساوه. كنخدمو بالدي ان. دي ان لماذا؟ لان الدي ان قلنا هو لا فونكسيون اف، هو اللي كيمثل لي لا فونكسيون اف. دونك غادي نلقاو واحد لو بوين دانترسيكسيون. هاد لا دروات اللي رسمتها مع المستقيم اللي ديجا راسمينو هما كيتلاقاو. فين كيتلاقاو؟ كيتلاقاو في واحد لو بوين هنا. دونك هذاك لو بوين اللي كيتلاقاو فيه جو دوا لو ماركي. غادي نعلمو. علاش غادي نعلمو؟ لان غادي نحتاج انني ندير لو بروجوتي اورتوغونال ديالو. دونك لو بروجوتي اورتوغونال ديالو غادي يكون على محور الاراتيب بيان سور. هنا غادي تكون اورتوغونال زاويه قائمه. دونك غادي نشوفو لو نومبر اللي غادي نحصلو عليه. هنايا هاد العدد هذا نقراوه. دونك عندي 0 1 2 3. دونك ما بين 3 و 4 يعني ça veut dire ici c'est 3,5. Donc voilà la réponse pour la deuxième question. Donc نعاودو. قلنا هنا 0 هنا موان 1 هنا موان 1,5. غادي نجي طالع. نقدر بلا ما نرسم داكشي ندير المستقيمات، نقدر نقرا غير بهاد الشبكه اللي دايرين هنايا. دونك موان 1 موان 1,5 نجي طالع حتى نلقى لو بوين دانترسيكسيون مع لا دروات ونولي ننزل على محور الاراتيب. دونك غادي نلقاو هنا كاين 3 وهنا كاين 4 بيناتهم 3.5. دونك نقدروا نكتبوا بلي اف دو موان 1,5 ايغال 3,5. الصورة ديال ناقص 1.5 الدالة اف هي 3.5. Tracer la droite représentative D2 de la fonction G. Donc هاد لا فونكسيون جي اللي لاحظتو هنايا هي كتربط كل اكس، كل عدد اكس ب 1 على 4 اكس ناقص 4. دونك غادي نحاولوا اننا نرسموها. دونك الطريقه ديال الرسم كتعرفوها. دونك جو في تراسي ان طابلو. غادي نرسم واحد لو طابلو بحال هكذا. دونك التنظيم راه جد مهم. دونك هنا غندير اكس، هنا غادي ندير جي دو اكس الصوره ديالو. دونك هنا غادي ناخذ غير جوج ديال الخانات كافيين، جوج كافيين. دونك هنا غادي نديرو احداث قيم حنا نختاروهم. هاد اكس حنا نختاروها من عندنا، سي اربيترير. غير فقط الاختيار خصو يكون مناسب. دونك هنا عندي واحد الكسر. دونك باش ما 16 راسي نحسب بالكسور. دونك اولا غادي نتخلصوا من هاد القيمه هادي، ما عندنا كاع ما نديرو بها. دونك غادي نعطي 0. إلا عطيت الإكس 0 سي إكس est égal à 0. Donc ça veut dire si je remplace X par 0 غادي تولي لنا G de 0 égale donc 1 sur 4 fois 0 moins 4.
1 sur 4 fois 0 c'est 0 donc تبقى لي moins 4 donc هنا غادي تجي ناقص 4. Je change la valeur de x donc عطينا x0 نعطيو x قيمة واحدة أخرى نعطيو 4 مثلا donc إلا عطينا x 4 شنو غادي تولي لنا؟ غتولي لنا g de 4 égale donc g de 4 ça veut dire à la place de x on va mettre 4 donc c'est 1 sur 4 fois 4 moins 4 donc هادي 1 sur 4 x moins 4 c'est 1 sur 4 fois 4 moins 4 علاش عطيت 4 باش نسامبليفي 4 مع 4 بقى لي 1 دونك 1 moins 4 سي ايكال موان 3 دونك هنا غادي نكتبو ناقص 3 دونك شنو لقينا افري دير دو بوان لقينا جوج ديال النقاط شكون هما هاد جوج ديال النقاط هاد جوج ديال النقاط هما نقدر نسميهم مثلا او بي النقطة الأولى أ وفصولها نقطة أ وفصولها صفر وأرتبها ناقص 4 والنقطة الثانية ب وفصولها 4 وأرتبها ناقص 3 دونك الآن باش نمثلو هاد الدالة جي اللي المستقيم ديالها هو دي 2 يكفي أننا نرسمو النقطة أ ونرسمو النقطة ب ونربطو بيناتهم دونك غادي نشوفو نقطة أ 0 موان 4 0 في الأفصول موان 4 في الأرتب غادي تجي هنا هادي هي أ النقطة ب أفصولها 4 وأرتبها ناقص 3 دونك 4 هو هذا ها هو 4 وناقص 3 هو هذا دونك غادي نربطو بيناتهم غادي تجي لو بوان غادي يجي هنا هذا هو ب دونك جو ريبيت أ أفصولها 0 وأرتبها ناقص 4 دونك 0 في الأفصول غادي نمشيو للأرتب ناقص 4 هذه هي أ نقطة ب 4 في الأفصول والأرتب ناقص 3 هي هذه ب دونك دابا شنو ندير يكفي أنني نربط تشدو المسطرة ديالكم وتربطوا ما بين نقطتين أ و ب بحال هكذا دونك نحاول أنني جو دوا ريكتيفيي لأن هاد اللوجيسيال اللي خدام به ماشي ديال لا جيومتري هو فقط كيسجل دونك فوالا comment construire l'image ou bien construire la représentation graphique d'une fonction كنعطيو قيمة نحنا نعطيو قيمة لإكس ونحسبو الصورة ديالها نغيرو القيمة لإكس ونحسبو الصورة نحصلو على جوج ديال النقط نرسمو دوك النقط في المعلم ونربطو بيناتهم بالمسطرة وقلم الرصاص هانت حصلت على التمثيل المبياني للدالة دونك غادي نديرو السؤال الأخير اللي هو سؤال مهم Donnez l'expression de la fonction h. La fonction h représentée par la droite d'étron. Donc هنا غادي نهضروا على واحد الحاجة مهمة لأن نهضروا على la droite كتكون عندها une pente, ça veut dire le coefficient directeur et l'ordonnée à l'origine. Donc en général شفنا بلي une droite D كتكتب على شكل y égale à mx plus p او لا تقدروا تقولوا بلي ان لا دغوات لا فونكسيون اش كتربط لنا اكس ب اكس زائد بي دونك يا اما نتعاملوا مع المستقيم غادي نخرجوا المعادله ديال المستقيم اولا نتعاملوا مع الداله سي اكزاكتومون لا ميم شوز غادي نلقاو بلي ان هاد ام اللي غادي يخرج هنا راه هو ا وغادي نلقاو هاد بي اللي كاين هنا هو بي دونك هادشي اللي غادي نلقاو دونك غادي نحاول انني نقول لكم كيفاش غادي نديرو دونك اولا غادي نشوفوا الارتوب عند الاصل اش دو اكس اش لي اكس غادي تكتب على هذا الشكل اكس زائد بي هذا بي هذا كيفاش غادي نديرو نلقاوه غادي نلقاوه عن طريق تقاطع ديال المستقيم دي 3 مع محور الاراتيب كنقولوا الارتوب عند الاصل ما معنى الارتوب عند الاصل يعني عندما نتواجد في اصل المعلم ما هو الارتوب الذي نحصل عليه دونك نحصل على ناقص 2 أعيد عندما نتواجد في أصل المعلم اش كتسمى الأرتوب عند الأصل يعني ما هو أرتوب النقطة التي أفصولها هو صفر يعني عند أصل المعلم شحال غادي نلقاو الأرتوب ناقص جوج دونك أوتوماتيكمون ديريكتومون تقدر تجي هنا وتكتب ناقص جوج بلا ما تضيع الوقت غادي نشوفو دابا كيفاش نديرو نحسبو كومون كالكولي دونك كومون كالكولي سي لا بونت الميل دونك هنا عندكم دو بوين إلا لاحظتو مزيان عندكم لو بروميي بوين
ou le deuxième point. Donc le premier point هذا تقدروا تسميوه A وهذا تقدروا تسميوه B باش ما تغلطوش كاع في الحساب حتى هنا ونخرجوا من باب واسع. Donc A, quelles sont les coordonnées du point A? Les coordonnées du point A هما الأفصل قلنا 0 والأرتب ناقص جوج. Donc غادي نديرو 0 moins 2. ولو بوان بي شنو هما الإحداثيات ديال لو بوان بي إلا لاحظتو مزيان لو بوان بي الأفصل ديالو 4 والأرتب ديالو 0 دونك 4 0. كنعرفو بلي باش نحسبو المعامل الموجه شنو كنديرو إكغيك بي ناقص إكغيك أ على إكس بي ناقص إكس أ. دونك غادي نكتبو إكغيك بي ناقص إكغيك أ إكغيك بي ناقص إكغيك أ يعني صفر ناقص جوج هي جوج مقسومة على إكس بي ناقص إكس أ دونك 4 مقسومة 4 ناقص صفر هي 4 بطبيعة الحال. دونك جوج على 4 هي 1 على جوج. دونك هنا غادي نجيو في بلاصة هاد أ هادي شنو نكتبو 1 sur 2. Voilà l'expression de la fonction h. دونك هادشي اللي كاين في الميل. كاين اللي كيحسبو مباشرة غادي نحسبو هنا شحال عندنا متدرجة عندنا جوج عندنا من الصفر حتى لواحد حتى ناقص واحد كاين التدريجة الأولى من ناقص واحد ناقص جوج كاين التدريجة الثانية هنا من الصفر حتى لواحد كاين التدريجة جوج ثلاثة أربعة. دونك لابونت كنديرو هاد المسافة على هاد المسافة مي فيت اتونسيون غتلقاو مشكل فاش كتكون المستقيم نازل غادي يخرج معامل الموجه غادي يكون سالب. دونك هنا هاد المسافة هي جوج وهاد المسافة هي 4 دونك هادشي اللي خرج لنا هنا جوج على 4 من بعد الاختزال غتعطيني 1 sur 2. Donc je m'arrête ici et à la prochaine séance Inch'Allah.